سيد الرئيس أرجوك يوم 70 سنة يعطيكم وقاليش كثير في الحياة لازم نرجع دار الحق. وأنا بريء سيد الرئيس، بسم الله العظيم أنا بريء ما نعرفوش من الخدع. وتربيت على الشهادة، حياتي كلها تمثل الشعب الجزائري ببساطة كفاية والقلب المفتوح والناس تعرف. شهد الرئيس مانيش فاسد، قولوا واش تحبوا بصح مانيش فاسد، مانيش بغي يسمعني سيد الرئيس، اسمعني معذرة. أرجوك رجع على اعتباري، رجع على اعتباري.